جيت نهضر بخصوص طلاقي من هشام كوك. كيما ربي وطلقنا لاسباب، هو ما ظلمني وانا ما ظلمته. انا ما شفت منه غير الخير، عشت عنده معززه مكرمة الحمد لله، وهو كذلك ما شاف مني غير الخير. طلقنا كما كامل الناس لاسباب خاصه. كاين بزاف ناس قالوا كنا غالطين فيك يا هشام. جيت نقول لكم باللي لا لا، ما كنتوش غالطين فيه، هذيك هي حقيقة هشام. انا كنت مرتو وانا اللي نعرفه خير وعشت معاه 8 سنين، سما هذاك هو هشام الحقيقي. هشام عاقل بزاف، نية، مولا خير، انسان طيب. هذيك هي الحقيقة كما قلت لكم. انا نتمنى له كل خير وربي ان شاء الله يقدر ويوفقه باش يكمل يبني الاسم تاعو اللي بنيته معاه. كان سبق وقلتها له، دوك نقولها له هنا قدامكم. ان شاء الله الاسم تاعك نشوفه في القمه، ان شاء الله من نجاح الى نجاح. لك كل الاحترام والتقدير، ربي يوفقك ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.